اول مرة في حياته صاحب القناة المليونيه غادي يقول الحق، اول مرة في التاريخ غادي يقول الحق. عرفتي شنو هو الحق اللي قال؟ هو قال بانه كيستغل اختو وكيستغل صفاء. اول مرة كيعترف وكيقول لكم بان انا كنستغل اختي وصفاء والعائلة ديالي. صافي هنا اعترف وقال لك شحال من واحد كيتمنى نستغلو. شوفوا الثقة في النفس اخوتي العزاز، شوفوا الثقة في النفس، شحال من واحد كيتمنى نستغلو. شوفوا الثقة في النفس وشوفوا التكبر ديال هذا الانسان هذا. واخوتي المشاهدين فيقوا شوية، شوف غير كيفاش كيجاوب المتتبعين، شوفي كيفاش كيجاوب ذوي العقول الضعيفة. انا كنحاول من éviter نسب شي واحد ولا نعاير شي واحد، والله واخا هادشي شي مرات كيعصبني وكيخليني نبقى نخرج على السيطرة، ولكن كنحاول نتحكم في راسي. وسمحوا لي اخوتي العزاز وسمحوا لي المتتبعين العزاز. شوفوا العجرفه ديال هاد الانسان، شحال من واحد كيتمنى نستغلو، شحال من واحد كيتمنى نستغلو، ياك؟ دابا انت شحال من واحد كيتمنى يجي عندك انت باش تستغلو. وهنا كنوجه الرسالة لديك الناس اللي كيخدموا معاه، وعيقوا فيقوا. هنا قال لكم راكم ما كتسواوش، راه لا شيء، وحاشا وجهكم العزاز راكم غير الحمير، يعني انا كنستغلكم والفهم يفهم وشغلكم هذاك. الانسان كيفاش باغي يوصل الرسالة؟ لا سمحوا لي المتتبعين، انا ما كنستغلش خوتي وهذه هي الحقيقة. شحال من واحد كيتمنى، الله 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 الله، شكون انت؟ وشكون انت؟ شحال من واحد غادي يتمنى يكون معاك، اش غادي يدير لك؟ تجلس تحرت عليه، يجفف لك، يخمل لك، ومرتك تبندد ورا قبلت الكاميرا وانت تشد عليها في الاعراض ديال الكاميرا وتبين كرشه. صافي هادشي اللي كدير، هذا هو جهدك. الناس غادي تجي عندك باش انت تستغلى وتجفف لك وتخمل لك وتقيل نهار واقفة. وحنا شفنا غير اختك عزيوزه اللي جات عندك مسكينه، دوزت الصيمانه عطله في الجحيم. عرفتي شنو هي عطله في الجحيم؟ هي ولده. ودابا كتكذب على الناس وخارجه كتقول لك هاي الحبايب انا عندي الحمد لله احسن الويسات. هي المنافقه، النهار اللي كانوا الويساتك كيخرجوا يعايروك وخرجوا لك الاوديوهات وسربوا يعني وفضحوا لك الاب ديالك والاخ ديالك، هذوك هما احسن الويسات. المنافقه قل انا عندي احسن الويسات كنستغلهم وكنجفف بيهم. المتتبعين عندي احسن الويسات وكنستغلهم وكنجفف بيهم الارض، وما يقدروش يقولوا لا الا قلت لهم كحلة كحلة وبيضه بيضة. بارك عليكم من النفاق، وبارك عليكم من الاستحمار، وبارك عليكم من الكذوب وكذبه باينة. قال لك انا ما واش خرجت المتتبعين وقلت لكم انا شريت العجوله لاختي. عرفتي علاش ما قدرش تخرج؟ لان المتتبعين بعض منهم ذوي العقول الرقية عاقوا بك. نهار اللي كنتي كتخرج وتقول انا محمد فرشت له الدار، انا محمد فرشت له البيت ديال بناته هو اللي فرشو من مالو الخاص، انا فرشت له الصاله الصغيرة هو فرشها من مالو الخاص، عقوب الكذوب ديالك. لان خايف بالا شي واحد يخرج لك تما من بني حمد غير من جنبك، لان كاينين شي وحدين في جنابك منك واليك كيعطيوك القرطاس غير من تحت لتحت وانت ما عايقش. يعني شي واحد منك واليك، منك واليك يا صاحب القناة المليونيه، كيسربوا الاسرار ديالك. بلا ما تبقاو تستحمروا وتكذبوا على الناس، حنا عيقنا بكم، وبلا ما تمثلوا علينا. بقى لكم شي المحتوى، تسالى لكم كل شيء. دابا وليتو ديروا تبندوا قبل الكاميرا سؤال جواب، قول هذيك خشية للهضره والكلاشيات. انا جيت المتتبعين باش نكلاشيكم ونخشي لكم الهضرة. وزيدون كيقول لك ايوا الناس اللي ما كيبغيوناش وباغيين يجوا غير باش يصوروا معنا ويطلبوا منا السماحة بلا ما يجوا غادي نردهم من الباب. فهمناك شكون كتكلاشي وفهمناك على من كدق، وراه كنطيروها في السما. انا عن نفسي فهمت شكون كتكلاشي وطيرتها في السما. سمعتي يا صاحب القناة المليونيه؟ هذيك اللي كتهضر عليها راه عندها النفس، والله لا رضات تجي عندك. واخا تمشي ماشي تضرب غير الجفاف، راه واخا تضرب ما عرف شنو، واخا تعرف تمشي تشد الفاس، تمشي تشد الفاس وتمشي تخدم الشوانط وما تجيش عندك. ريفيه واجرك على الله، وفيها النفس ديال روافه وجباله، تحية لهم. والناس ديال جباله، عرفتي جباله الحرار، كاينه شي جبلية حره اللي غادي ترضى تجي ترس عندك؟ ما كايناش شي جبلية اللي غتجي ترس عندك وانت كتهضر بديك الاسلوب. راه والله وكانت هاد الجبلية فيها النفس، راه واخا ترعى الربيع، واخا ترعى الربيع وتمشي تخدم على ولادها وتضرب العتله على قلبها وما تجيش عندك. يا المدلول، يا المدلول، ما عرفش حاسب عند راسك فين وصلتي، وكيجيب لك الله راسك انت شي حاجة، لا انت ولا الزوجة ديالك. انا عن نفسي لا شيء، لا شيء. جوج ديال les couples كيعرفوا غير الحسد والكراهية. علاش؟ جاوبني على هذا السؤال، علاش محمد وراضيه مي كانوا معاك كانوا مزيانين، والنهار اللي حلوا قناتهم ولاو ما كيسواوش؟ هنا جاوبني على هذا السؤال، وإلا قنعتني، الا قنعتني انا ما بقاش ننتقدك. جاوبني على هذا السؤال، علاش مي كانوا معاك وكان كنت كترس عليهم دابا كما كترس على خوتك كانوا مزيانين، ونهار اللي حلوا القناة ديالهم ما بقاوش مزيانين؟ وانا متاكدة شتي اختك وصفاء الا حلوا القناة من غدا، يعني من غدا غادي تصبح كتقول فيهم ما كيسواوش، وغادي تسرب الاسرار ديالهم، وغادي تفضح اختك وما تخلي فيها غير اللي نسيت. وكنتحداك وكنتحدى المتتبعين اللي متبعينك، كنتحداك وكنتحدى المتتبعين اللي متبعينك. وإلا كنت بصح جبلي وحر وباغي اختك دير مستقبلها، وباغي اختك تكون مستقلة براسها وما تكونش عبده عندك هي والابنه ديالها، وحل القناة الراجل، حل القناة. ايوا الحبايب ديالي، كتجي كتلقاني ناعسه. عندك الصحة اختي العزيزة، لان بنتك مشات لا مضال لا جاكيطه وما عارفاها واش كاينه ولا ما كايناش. الام الفاشلة اللي غتجي انايا لوستي وتدخل لداري وتمشي تجيب الطحين واخا نكون ميته، شتي ميته راه ما نقدرش نجي انا لوستي وتدخل لداري وانا باقا ناعسه، راه خصني نكون ميته ولا دايرين لي البنج، دايرين لي البنج، فهمتي؟ بنج كلي ماشي غير يلاه نقدر ديك الساعة تقدر تجي وما نفطنش بيها. الحمد لله ربي فضحكم، ربي فضحكم. ملي كديروا هاد الفيديوهات هادو راه غير كتزيدوا تفضحوا راسكم، غير كتزيدوا تفضحوا راسكم، وكل شيء غادي يبان في الوقت، وكل شيء غادي يتورق. راه واخا تعيا تستر، واخا دير السبع اسطوري ودير الطيارة ودير ما عرف شنو، راه المستوى ديالكم بان الحمد لله، المستوى والمحتوى بان ونبينا عليه السلام. دابا ديروا اللي بغيتو، خلينا لكم الساحة، ديروا اللي بغيتو، الساحة فارغة. اما راضية ومحمد عايشين الحياة، منقيين الغراسي ديالهم، عايشين حياتهم، المهم باش ما عطى الله، والحمد لله والشكر لله من تهنوا منك ومن الاستغلال ديالك ومن العبودية اللي كنت كتمارس عليهم. ربي بغاهم الحمد لله، هذا من فضل الله سبحانه وتعالى. وانت صاحب القناة المليونيه ما تخافش، ان الله يمهل ولا يهمل، ان الله يمهل ولا يهمل. ما عرفتي اشنو جايك في الطريق. هاد الاسئلة واجوبه اللي خرجتي بهم كان عليك تخرج وتوضح لنا كيفاش محمد سرق لك التليفون، كيفاش محمد هجم عليك، وشرح لنا الطريقة كيفاش وقع لك، كيفاش محمد وبلال تعرضوا لك وداو لك التليفون، ما ضربوك، ما طيحوك، ما جردوك. هناك خصك تشرح لنا وتعاود لنا الحقيقة ديال هاد الجريمة اللي ارتكبها محمد، لان هذه كتعتبر جريمة. هنا هذا الشيء اللي كنا بغينا منك تخرج دير لنا سؤال جواب، سؤال جواب انت والزوجة ديالك المصونه والاخت ديالك والابنه ديال الاخت. وبالنسبة لبنت اختك وصفاء غادي نهضر، لان شفتها مسكينه غير حنيه راسها وما كتهضرش وما قدرش تهضر وكتحشم. وتحية لديك البنيته تبارك الله، ونعمه التربية ونعمه الاخلاق، وكتشبه لفاطمة بنت راضية ومحمد، والله كتشبه لها وزوينه ما شاء الله عليها، الله يحفظها وينجيها والله يعطيها النجاح من هذا المنبر. انت كتقول ما كتستغلاش، واش في رمضان مسكينه قال لك انا كنخليها تقرا. شفتي في رمضان مسكينه ما بيدها تبطبط، ما بيدها المواعين، ما بيدها الهادي. اي فاش من وقت كانت كتحفظ هاد البنت؟ اش من ساعة كانت كتحفظ؟ الا كانت البنت غادي تجي من المدرسة توجد لك الطبلة، ومن بعد خاصها تنوض تغسل المواعين، ومي تسالي المواعين، اش من وقت كانت كتحفظ هاد البنت مسكينه؟ ومع الفجر قبل، يعني قبل الفجر خاصها تنوض توجد لك السحور. صاحب القناة المليونيه قلنا هاد البنت هادي فوقتاش كتحفظ، فوقتاش كانت كتوجد هاد الجهوي، وفوقتاش كانت كتراجع؟ واش بناتك كدير لهم هاد الحالة اللي كديري نبنات الناس؟ وسير الله يعاونك، راه بلا ما تستحمرنا. انا قلت لك استحمر العقول الضعيفة، وما حنا راه عيقنا بك وفيقنا والحمد لله، وغادي نبقاو نعطيوك العصير ماشي في كاس كبير، في برميل كبير. غادي تبقى تشرب العصير صاحب القناة المليونيه حتى ترجع للطريق، وحنا معاك صافي، وحنا معاك حتى نشوفوا الظالم من المظلوم. هذا هو اللي كاين. وتحية للمتتبعين ديالي العزاز، تحية لذوي العقول الراقية، وسطروا لي على هاد الراقية الناس اللي كيفهموا الظالم من المظلوم وكيفهموا في كاينه المصداقية. حتى لهنا خوتي العزاز غادي نقول لكم تهلاو لي فراسكم، شكرا لكم، وما تنساوش كما العادة، وسمحوا لي وقيله هاد الكلمة طولت عليكم بزاف ياك، من الاحسن ما نبقاش نقولها، ولكن غير للتذكير، فذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين. اللي كينسى واللي ما انسان، راه حنا انسان وكنساو وكنسهاو. ديروا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد، فضلا اخوتي العزاز وليس امرا، فضلا وليس امرا. تهلاو لي فراسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.